السلام عليكم. واش راك الحاجة، لاباس؟ يا ربي هلا نقبل. واسمك الله الحاجة؟ واسمك الله؟ رحمة. رحمة. هي الحطابي. الله يبارك. راكي عايشة هنا الحاجة؟ هذه دارك؟ يا. هذه دارك؟ هذه داري. راكي ساكنة غير عند واحد عاطيك هنا تسكني؟ هذا الحيوط خاطيني ليا اللوح. الحيوط خاطينك، اللوح تاعك هذا برك. هذا اللوح تاعك برك. الديار خاطيني. راكي عايشة مع ولدك هنا الحاجة؟ ايه. وين راه ولدك؟ راه يعس كيما راه من هاك. وبكري وين كنت تسكني الحاجة؟ نسكنها. ايه. راني في 9 سنين ولا هكذاك هنا. راكي في 9 سنين في هاد الشومبرة هادي. ايه. في هاد الجهة. في هاد. وقبلها وين كنتي تسكني الحاجة؟ ثاني في دويرة ثاني عافية أنا واحد وكان حتى خلف هو عندي زوج أولاد. زوج أولاد راهم بحواشهم أولادهم كراريسهم وخلاني يا ربي يقوموا يجموا يجيبوها ليش ولا قصيرة يقول لك ندولها قصيرة ولا قهيوة طلوا ما يطلوش عليا وراس هذيك الشلقومة وراس هذاك اللي يصور. مالا راكي ساكنة غير انت ولدك هنا الحاجة؟ ايه قانا وابني. ما كاش اللي يجي يشوفك؟ والو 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 وخل علي يا ربي هو اللي فرضك هو سيدي مولاي اللي يطلع عليا وعلمنا نقول لك نروحوا ليه وقع بأولادهم وقع بناتهم وقع حتى زوج بنات ثاني هذاك والو والو والو. قالت لي الكبيرة قلت لها مالك بطايصي وانا يا ما مرة ونسقى نور الدين. قالت لها وانا 1000 نروح بها و1000 نجيبها ما نجيش راه في 9 سنين. حاجة كش ما درتي طلب تاع سكنة ولا؟ كاش ما درتي طلب سكنة ولا باش يعطوك سكنة ولا؟ سكنة؟ ايه. مانيش عارف. ماكش عارفة؟ إيه. كنت مرة ونبالونو. وكي راكي مع رمضان هذا الحاجة؟ ياه. كي راكي مع رمضان، شكون اللي راه يطيب لك؟ الناس كثر خير. راه كل واحد يجيب الفطور، يجيب الشربة، يجيب الكسرة، الكسرة اليابسة ما نتاكلهاش عيوي. كسرة يابسة؟ ايه تحت الكوش. راكي تصومي شوية الحاجة؟ ياه. ها؟ راكي تصومي؟ ايه. لا اله الا الله رب واحد شرك. راكي مش طايقة الحاجة ما فيها حتى. كي نفطر باه نفطر ما تشتينيش. ما عندكش باش تفطري أصلا. كثر خير المسلمين. البارح جاب واحد هنايا ولا فطور لا يفتح عليه، جاب الحرية، جاب الخضرة من طايبة، جاب الكسرة نتاع الطاجين هشيشة، كنا والشدة في ربي. راني كي نرقد الناس يتهلا فيا. كيفاه الحاجة؟ كي نقعد نروح نرقد. ايه. ولا سيدي ربي يتهلا فيا ما تنزلش الروح حتى يقابلني ابني. ما تنزلش الروح حتى يقابلك ابنك. وما فيدوش المخلوق. حي حي. الله يستركم، الله يعمركم. واش راكي متمنيه الحاجة؟ واش راكي شاتيه؟ شاتيه شاتيه رجال تطلعوا عليك كيما هكا الله يحفظك. واش نشتي؟ كاش من ولادي 2 وبناتي 2 ما يجيبوليش حتى جوا فلفل بارد يقول ندولها تاكلها عاد السنين. ربي خير منكم. خير. الشدة فيه والرهبة ليه، عادش وين نروح ليه. الحاجة راني نصور فيك، هم ياسر الناس راح يشوفوك، واش تقولي لهم؟ ياه. واش تقولي لهم؟ واش توصيهم على والديهم؟ واش توصيهم؟ يتهلاو، لا تهلاو في والديهم، راهم راحوا للجنة، والنور على وجوههم وعلى فرايسهم وعلى هدرتهم وعلى كل حي. واللي كيما نهاك كالحجرة، بالكش الحجرة كي ترفدها راك تحطها زين. والهربة رب العالمين. سبحانه الحاج. والله هذا الطفل اللي نتبع فيه يرفد فيا هكاك، ما نطيقش النور، يرفدني ويحطني هاك. وليدك هذا عايشة غير انت وياه؟ يغسل لي بنيتي يرتي ويغسل لي. قعد لك غير هذا الطفل هذا؟ ياه. قعد لك هذا الطفل. هذوك اثنين راهم بولادهم بكناينهم بناتهم ضانيين بحواشهم. نقولوا ربي يهديهم ان شاء الله. شتا يهديهم ولا يخليهم، هو راه يخزر عينه واسعة. زوج مثنية لمن يجيب لي قنيديرة يقول لك تلبسها راه هاك ديما قنيديرتها، ولا ندي لهذا الحوية ما عاداش الفم ولا عيني هذه ثاني راه ما نشوفش منها. هذه من كنت ما مربية معيزة بعتها ورحت الواحد اللي رحم دايمته كان هنا في الأغواط وراح للجزائر دار لي ليها براسين، وهذه والو ما لقيت من يطببها لي. حتى بعتي معزة باش داويتي عينك اللي ملهه. إيه. حتى بعتي معزة تاعك، بعتيها المعزة. إيه. باش داويتي هذيك العين. إيه. وهذه ما لقيتش بها نوضي. وهذه ما لقيتيش باش تنوضي ليها. الله يفرج عليك الحاجة. امين امين. بركة اللي يصورك دارك تراس وتعرف كيف تهدر، ودارك ميعاد، ودارك شلقومة، ودارك الله ينورك. كان طلبه حلالية وعبد ربي تعالى سيدي مولاي. ربي يحفظك ان شاء الله الحاج. ما عندي لا سكنة لا والدي، خاطي الويحات. هذه خاطيك، اللوح هذا برك تاعك. اللوح والنيل انا دايرين.